تعال هنا ابو رعد، ما تروحي بالكاميرا. هذا حرف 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 حرف. حرف النون. تعال هنا. حرف النون. هم حرف النون. هذا حرف النون. اذا طلع لنا الاحرف نفوز بسياره. كوما حرف الوان. الواحد. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا مفتوح، ليش فتحي وعاف؟ اوفي، شو مفتوح هذا؟ إيه. شو مفتوح؟ انت فتحته لما طلع الحرف. هذا حرف. ليه؟ هذا واو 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 واو. هسه صار عندنا ال N وال O. من هسه من. لازم بعد أو. والله ما طلعت لي سياره، والله ما طلعت لي سياره. شوف ذاك منصور. ايه.